اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. دلوقتي هنبدا اول سؤال في الكورس الجديد عن الامرجنسي ميديسن. والحقيقه ابدا بسؤال لطيف وبسيط جدا، اللي هو واحده عندها 36 years old presenting benumbness weakness في الرايت سايد of her face زي ما احنا شايفين كده for several days و no other abnormalities. وهي دي ايه، يمكن ايه بغششكم حته هي الكلو في الموضوع، ان no other abnormalities. What is the next best step في المانجمنت؟ هو ده سؤال اليوم في حاله جايه في الاي ار او جايه في الكلينيك و presenting benumbness weakness في الرايت سايد اوف ذا فيس بقالها كذا يوم والصوره بتاعتها موجوده قدامنا اهي، ومفيش اي اذر abnormalities لقيناها في الهيستوري والاكزامينيشن، وبنسال ايه النكست ستيب في المانجمنت بتاعه الحاله دي بتاعتكم. فهنا السؤال عشان نعرف الاجابه الحقيقه يا ريت نضغط على اللينك اللي موجوده اسفل هذا الفيديو. هتلاقوها في لينك معينه موجوده اسفل الفيديو، تضغطوا عليها تدخلوا على الاجابه اللي هي موجوده اللي هي في CME بتاعه www.medlearn.academy الجديده. فالفيديوهات دي متاحه مجاني، يعني عشان نبقى في الصوره الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن كلها فوق قرب 300 فيديو واكتر موجوده كامله، بس مجرد تحطوا الايميل عشان بس الشخص يقدر السيستم يريكوجنايز ذم. واللينك موجوده بتاعه اجابه هذا السؤال، اضغطوا عليها على طول اللي عاوز يعرف اجابته. يا ريت برضو ايه تحطوا لنا الاجابات اللي جت في ايه في دماغكم في او في مخكم في اليوتيوب نفسها في الكومنتس، وهحط برضو اللينك في اول كومنت هيكون من ميدليرن على هذا الفيديو. فما ننساش الكيس دهيت اللي هي جالها الاعراض اللي شايفينها دي ومفيش other abnormalities، وبنسأل على النكست ايه most important step في المانجمنت ايه بتاعتها. والى اللقاء مع فيديوهات اخرى جديدة بإذن الله. شكرا جزيلا.